هلا وصلنا لفقرة challenge yourself، يعني بمعنى تحدى نفسك أو اختبر معلوماتك إلى آخره. Yes، مين جاهز هلا للأسئلة؟ Who is ready؟ مين جاهز؟ هلا في عندي محمد وغزالة وأمية وإسراء. Yes، مين غيرهم؟ وأنا. طيب yes، بنبدأ مع إسراء. تفضلي يا إسراء. Yes إسراء. وأنا. شايفة الصورة يا إسراء؟ طيب اختاري شيء مربع، بس الأصفر ما شغال، الأزرق. Yes إسراء، أي مربع؟ الأزرق. طيب السؤال الثاني، second question. طيب معلش خلينا نقرأ السؤال وتجاوب عليه. Second question. Yes، قرأينا الجملة وأعطينا جواب. Yes، طبعا هاي اختبار بالأسئلة اللي حليناها. Yes تفضل. I usually I usually am having some time something to eat. Yes. To eat. Yes. عندنا هون usually have. أحسنتي، excellent، أحسنتي يا إسراء. إذا I usually have، أنا عادة أتناول something to eat، شيئا ما لآكله. في عندنا كلمة إذا usually دلتنا على أي زمن؟ ال present، الحاضر، مو الحاضر مستمر، ما بنختار هون present continuous، بنختار present simple، حاضر بسيط. نعم. طيب نرجع، مين أيضا جاهز؟ Yes، نورة، تفضلي يا نورة. Yes نورة. Yes نورة، أي صندوق يا نورة؟ خمري، بنفسجي. البنفسجي. يلا السؤال الخامس، fifth question، السؤال رقم 5. طيب اقرأ لنا الجملة yes واعطينا رأيك فيها. I play. Yes، I play ولا I'm playing volleyball every Saturday؟ الجواب هو play. لا أستاذ، am. لا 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 عادي، خذي راحتك ما في مشكلة، بس يعني إنه بتعطيني جواب ولا شو هلا هون؟ Yes. لا أستاذ، جواب. تمام أحسنتي. إذا I play، صح play، بس ليش play؟ طيب بتعرفي ليش؟ شو السبب؟ في عنا شو عنا بالجملة؟ ليش ما ليش اخترنا هون present simple حاضر بسيط؟ شو في عنا بنهاية الجملة؟ أستاذ every every Saturday. Saturday، نعم. Saturday. تمام، هاي كلمة every بتدلنا على إيش؟ على الحاضر البسيط play. تمام؟ حاضر. نعم. تمام تمام أحسنتي. إذا I play volleyball، قال أنا بلعب كرة الطائرة كل سبت every Saturday. هاي كلمة every Saturday دلتنا على إيش؟ على الزمن ال present simple، على الحاضر البسيط. نعم أحسنتي. طيب سؤال آخر. Yes. نعم، مين ما شارك اليوم؟ اللي ما شارك. نعم أستاذ. Yes غزالي تفضل. Yes غزالي. أستاذ أخضر. أخضر، يلا الأول. يلا اقرأينا الجملة، تفضلي يا غزالي. Yes، I read, I'm reading. Yes. I good book it they moment. Moment. أستاذ read. لا هون طلعي لي بآخر الجملة، شو في عنا؟ إيه أستاذ، لا لا moment، لا am I'm reading. تمام أحسنتي. I am reading. I am reading. في عنا كلمة at the moment، هذه اللحظة، هاي الكلمة من دلائل أي زمن؟ دلائل الزمن الحاضر المستمر، present continuous. تمام؟ مستمر. نعم.